entre rêve et engagement. On commencera d'abord pour de la sensibilisation des jeunes dans les écoles, collèges et lycées et universités, dans la continuité de ce qui a été fait dans le cadre des forums des métiers. Le forum de la formation des chefs d'entreprise et des dirigeants d'entreprise pour leur permettre de se renforcer. On réfléchira ensemble aux problématiques que rencontre notre pays sur le plan de développement économique. Et nous ferons des propositions dans ce sens-là pour permettre aux générations futures. في إطار اليوم التواصل مع الشركاء وكذلك الأعضاء قمنا بتقديم المشروع اللي هو الروح المقاولة بين الحلم و الهدف ديال هذا المشروع هو انه نزيدوا لقدام. كيفاش غادي نزيدوا لقدام؟ غادي نديروا تكوين المقاولين الشباب عبر واحد الشراكه اللي وقعناها اليوم مع ماروك بي ام، اللي الهدف ديالها هو اننا نزيدوا من الكفاءات ديال المقاولين الشباب. ولكن المقاولين الشباب ماشي بوحدهم، غادي نمشيو كذلك للمدارس، للمؤسسات، الابتدائيات، الاعداديات، الثانويات، الجامعات، باش نديروا تحسيس على روح المقاوله، باش نعطيو للشباب افق انه باش يقدروا يستثمروا غدا ويخلقوا مقاولات ويخلقوا مناصب شغل، ونعطيوهم اشنو هما الركائز اللي خاصهم يعرفوها باش يقدروا يطوروا الكفاءات ديالهم كمقاولين شباب ديال الغد اللي غادي يساهموا في تطوير المنطقه ديالهم، تطوير الجهه ديالهم وتطوير البلاد. Donc, sans préparer rien du tout, donc en fait, je suis le vice-président du centre des jeunes dirigeants section d'Agadir. Avant de parler du mandat dans notre section à Agadir, j'aimerais bien dire que le bureau national, c'est pas aujourd'hui qu'il a lancé le lancement de Diallo. En réalité, il a déjà réalisé plusieurs choses, surtout en ce qui concerne la gouvernance. Je salue beaucoup le bureau national, même si j'en fais partie. Mais ce qui a été fait jusqu'à aujourd'hui, normalement c'est la période des congés, etc. Et déjà, je dis vraiment bravo au bureau national. الحضور ديالي اليوم في هذا البلينيير دوفيرتور ديال لو نوفو موندا ديال لو بيرو ناسيونال واجب باعتبار انني جو في بارتي ديال لو سي جي دي، جو في بارتي ديال لو بيرو ناسيونال. كاين ان نوفو موندا، كاين ان نوفو بريزيدون. اوروزمون عندنا حنا في لو سي جي دي من بين الحوايج اللي كيجسدوا لا غوفرنونس ان لو بريزيدون عنده 2 ans ديال الموندا نون رونوفلابل افي، وما خصوش يفوت 45 ans سينو ما تيبقاش ان جون. يقدر يفوت 45 ans يكون ممبر، ولكن باش يكون بريزيدون ياخذ بريزيدون سيكسيون ولا بريزيدون ناسيونال خص يكون لاج ديالو ما فايتش 45 ans. دونك كاين ان نوفو بيرو اللي باغي يخدم بالدرجه الاولى مع لي سيكسيون، وستان بيرو اللي فيه بزاف ديال لي ممبر واللي تيخدموا اونسومبل. دونك في لو سي جي دي، لو سي جي دي بالنسبه لينا سيتي نيكول اللي كنتعلموا فيها كاملين، لان لو ميتي ديال الشيف دونتربريز ولا ديال لونتربرونور سا سابرون. دونك اون اي لا بور ابروندر. لو سي جي دي كنعتبروه نوتر غراند ايكول، دونك اون اي لا بور لو بارطاج، دونك كنبارطاجيو بيناتنا بزاف. بالنسبه لينا لو سي جي دي سي ان موفمون سيتويان اللي تاخذ اون كونسيديراسيون كيقلب باش نحققوا في لي زونتربريز ديالنا سكون ابي لا بيرفورمانس جلوبال. مع l'Union européenne. Bon, on a une autre commission, c'est la commission communication. Donc, à Agadir, aussi du groupe, on vient au CGD comme tous les membres pour apprendre. Et merci beaucoup. اليوم كان عندنا لقاء مع مجموعه ديال وسائل الاعلام وديال الاعضاء ديال المركز ديالنا لتقديم هذا المشروع ديال الولايه اللي عندنا فيها عامين. حيت في مركز المسؤولين الشباب كل رئيس يجيب معه واحد الفكره، واحد فريق عمل في مده 2 باش يطور من العمل ديال المركز، وباش يسدي خدمات المقاولات والنسيج الجمعوي المهتم بالمقاوله في البلاد. كان لقاء مثمر قدمنا فيه كل ما يمكن نقولوا على هذه 2 من خلال برامج التكوين اللي عندنا لصالح الشباب. قدمنا اتفاقيه تعاون مع مغرب مقاولات ماروك بي ام اللي بالمشاركه معهم غادي نحاولوا نكونوا مجموعه ديال 200 ديال مقاولات صغرى في 7
للجهات المغربيه في كل ما يخص الموارد البشريه، التسيير المالي وكل ما يخص تطوير المقاولات ديالهم. ومن بعد يكون عندهم واحد 3 ايام ديال المواكبه المونتورين من طرف مقاولين اللي نجحوا في المقاولات ديالهم. Casa pour le mandat 2019-2021. Ça serait un mandat très axé action et d'ailleurs c'est la différence entre le national et les sections, c'est que sur les sections il y a un déploiement territorial et donc sur la région du Grand Casablanca. Le thème de mandat de ce mandat, c'est dirigeants augmentés. En fait, chacun de nous a un smartphone, a quelque chose qui lui fait augmenter sa compétence en termes de recherche rapide, en termes de déploiement de tout ce qu'il a besoin comme élément pour être très réactif. جينا اليوم باش نوضحوا في هذا المؤتمر الصحفي مع مركز مقاولين الشباب ديال الوطني باش نوضحوا النقاط اللي غادي نشتغلوا عليهم في هذا العامين ان شاء الله. ما يخص الدار البيضاء كاينين موضوعات كثيره اللي تتهم المقاولين اللي عندهم ستاتيو اوتو انتربرونور واللي غادي نكونوا غادي نديروا واحد المبادره باش غادي نستدعيو واحد لي شونتيون منهم ديال 20 ولا حتى 30 واحد باش غادي نقوموا بلي فورماسيون ديالهم غادي يكون شي حاجه تعلن عليها في الصحف ان شاء الله. في هذا البروغرام ديال هاد العامين غادي نخدموا على المقاول على انه يكون اوغمونتي هو يعني تقوى من جميع الامكانيات ديالو باش يسير المقاوله ديالو باش يكون عارف شنو داير به في المدينه ديالو وفي الجهه باش ان شاء الله نقدروا نعطيو واحد شويه ولا واحد الامل جديد لهذا المقاول باش يقدر يساير هاد كاع الاكراهات اللي كاينين في هذا العالم ديال البيزنس ان شاء الله. هذا هو الهدف ديال هذا البرنامج اللي تيتمحور المحور الرئيسي ديالو هو التكوين المستمر ديال المقاولين الشباب وعلى الروح المقاولاتيه، ولكن ماشي هي التحسيس، كذلك غادي نديروا ورشات اللي غتخدم على التفكير على اشنو هما المشاكل اللي تقدر تلقى المقاولات الصغرى واشنو هما الحلول اللي نقدروا نوضعوا لها، ولكن كذلك تقديم ورقات للمسؤولين اما احزاب اما الدوله نعطيوها اشنو هما الحوايج اللي محتاجينهم الشباب باش نقدروا نفتحوا لهم بيبان ونقدروا نساعدوهم، اشنو هما المشاكل اللي تيصطدموا بها في خلق المقاولات ديالهم في تطوير المقاولات ديالهم، اشنو هما الاصطدامات اللي تلقاو مع والعراقيل اللي تلقاو يوميا. وهذا هو من بين الاهداف اللي غادي نخدموا عليها في كل مدينه متواجد فيها مركز مسيرين شباب، ولكن ماشي في كل مدينه. غادي نديروا واحد الورقه اللي غادي نقدموها للمسؤولين اللي غادي تقدر تبين اشنو هما المشاكل واللي ان شاء الله غادي نجلسوا ونخدموهم مع جميع الشركاء ديالنا، كسوا الشركاء في الاطار العام ولا الاطار الخاص باش نلقاو حلول لتطوير الاقتصاد ديال البلاد. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.